السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وأهلا وسهلا بكم في بثنا مجددا. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد وأن يحفظنا وإياكم. أعتذر كثرة الطلبات على البث وأن يكون هناك وقت يسع السؤال والجواب، ولكن لكثرة ما يرد من الأشغال والأعمال مثلكم يعذر ومثلكم يغفر. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضاه، وأن يجعلنا وإياكم مفاتيح للخير مغاليق للشر. أحيي الجميع وكل من يهلي ويرحب، فالسلام عليكم وبارك فيكم وأنا أسعد بكم. حتى ما آخذ من وقتكم كثير، أنا بأدخل مباشرة في الجواب على الأسئلة. الآن تردني بعض الأسئلة أجيب عنها. طيب، السؤال الآن قسمة التركات، كيف تتم قسمة التركات؟ قسمة التركات عندنا حلين، أو خلينا نقول إجراءان لقسمة التركات. الإجراء الودي اللي هو يتفقون الورثة ويصطلحون فيما بينهم على قسمة التركة، ويتم بناء عليه قسمة التركة وتقسيمها بين الورثة. طبعا بننظر إلى التركة بنجد أنها منقولات اللي هو مثل السيارات أو بعض الأدوات مثل شنطة عود، مباخر إلى آخره يعني من الأدوات، فهذه بالود تقسم. وكذلك اللي هو العقارات والأموال النقدية فتقسم وديا. أما إذا لم يكن هناك اتفاق بين الورثة، ما الحل؟ الحل اللي هو إقامة دعوى قضائية اللي هو نسميها قسمة تركة إجبار. طبعا قسمة تركة الإجبار لما تقيمها في المحكمة عندك فيها متطلبان. المتطلب الأول أنك ترفع دعوى قسمة العقار لوحده، والطلب الثاني أو القسم الثاني اللي هو القسمة المالية لوحدها. هذا باختصار يعني فيما يخص قسمة التركات. وما يكون من نزاعات بين الورثة لو ما اصطلحوا، هل يباع العقار في المزاد العلني؟ نعم، يباع العقار في المزاد العلني. نص القاصر وشه مو واضح السؤال. طيب، الله يحييكم دوم. طيب، من ضمن الأسئلة، كم يستغرق، لو جينا الآن للتركات، كم تستغرق قسمة التركات؟ قسمة التركات هي من أكثر القضايا وقتا، يعني قسمة التركات قد تستغرق وقت. يعني أنا في تقديري أن قسمة التركات في الغالب تأخذ أكثر من سنة. طبعا البعض يقول ليش وكيف. طبعا أنا أتكلم إذا صار فيها عقارات. الأموال النقدية وضعها أسهل، لأن العقارات إذا حصل النزاع ثم الاستفسار عن السريان والجلسات ثم الاستئناف ثم التنفيذ والإجراءات حتى يتم البيع في المزاد العلني، في الغالب تأخذ أكثر من سنة، قد تكون سنتين، قد تكون أكثر. سؤالي، وكيف أحجز تحفظي على منقولات إذا أنا وارث عن طريق محكمة التنفيذ؟ إذا كان فيها حكم قضائي فبموجب الحكم تتوجه لمحكمة التنفيذ. إذا ما في حكم قضائي وخشيت على المال من الضياع أو التصرف بالمال، فهذه يطلب فيها إقامة حارس قضائي لحفظ المال، ويوقع عقد مع محامي بصفته شخصي ودفع من فلوسه والعمل والحكم للشركة. كيف نطالب به عن الشركة؟ وين طلع لي معه؟ ما فهمت. طيب، هل توجد قاعدة بيانات تجمع القرارات التي تصدر بين فترة وأخرى كقرارات الوزير؟ نعم، في روابط أذكر الآن ما يحضرني. في روابط وفي أشخاص مهتمين. ممكن في تويتر كثير من الفضلاء من المحامين يعني نفع الله به في جمع مثل هذه. عندي شيك وإقامتي منتهية، البنك رفض يصرف الشيك، رجعت سويت وكالة، رحت محكمة التنفيذ رفضوا تسجيل الشيك. الحين وش الحل؟ إذا كان رفض لأجل انتهاء الإقامة فما لك إلا أنك تجدد الإقامة. إذا كان الرفض لسبب آخر فممكن ينظر في الحلول القانونية له. طبعا بعض الأشياء قد يكون المحامي يفيدك فيها، لكن يعني مو هو عمل ترى دقيق من أعمال المحامي. يعني أنا ما أدري حقيقة وش الحل، لأن أحيانا كل جهة قد يكون لها إجراءات دقيقة تخص هذه الجهة. يقول والدي رحمه الله قسم بيت شعبي بيني وبين أخوي، ويوجد على ذلك وثيقة وبها شهود، وبعد مدة قام أخي باستخراج صك باسمه للبيت. هل يحق لي أن أقيم عليه بدعوى مطالبة بموجب الوثيقة؟ إذا في قسمة بينكم أنتم كورثة، نعم يفترض أنه يلزمكم هذه القسمة إذا وقعتم عليها. طبعا هذا الجواب من حيث العموم، وقد تكون هناك تفاصيل بناء على بعض التفاصيل تختلف بها الأجوبة. بخصوص النفقة والأب مسجون
ولا يوجد من ينفق عليهم، هل أستطيع رفع دعوى نفقة أو لا فائدة؟ ما الإجراء المتبع أثابكم الله؟ نقول قاعدة مهمة: النفقة هي واجب على الولي المنفق، ويذكر أهل العلم أنه يلزم الولي بالنفقة حتى لو لم يكن له مال أن يسعى لإحضار المال للنفقة. طبعا إذا كان معدم أو قليل المال يؤخذ في النفقة الحد الأدنى، لقول الله سبحانه وتعالى: لينفق ذو سعة من سعته. شكرا لك. يقول: استفسار: شريت شقة تحت الإنشاء ولما جهزت ناقص 6 متر، هل يحق لي أطالب فيها؟ هذا شخص شرى شقة، وهذه نقطة مهمة جدا. شريت شقة أو عمارة، خلينا نتكلم في الشقق، معطينك أمتار، جيد أنك تتأكد، لا تجي توقع وتمشي وبس، لا تأكد يا أخي. فالآن الأخ الكريم لما تأكد وتمت البيعة اكتشف أن في نقص 6 أمتار، هل يحق له أن يطالب؟ إذا كان البيع منصوص فيه على أمتار واختلفت في الواقع، نعم من حقك أنك تطالب بهذا الفرق، هذا يعد عيبا أو خلفا في الصفة، وهذا لأهل العلم فيه كلام، وبين العيب والخلف في الصفة تشابه. بعد الشكر، صاحب العمل فسخ العقد بدون سبب وكان في تفاهم شفهي على مبلغ ولم يلتزم فيه، وقمت برفع دعوى طالب بكامل حقوقه، هل الاتفاق الشفهي ملزم؟ اتفاق الشفهي بتخضع إلى نظام الإثبات حسب المطالبة وحسب إجراءات نظام الإثبات، لكن نظام الإثبات لو أنكر هذا الشخص فلا بد تخضع لنظام الإثبات، يعني مو كل بينة ستقبل، لكن لو أقر نعم سيكون هذا لازم لهذا الشخص، أو هناك دليل إلكتروني فيعامل معاملة الكتابة للفائدة. الأدلة الإلكترونية تعامل معاملة الكتابة. أنا أذكر أشكلت علي مسألة، قلت الآن جاء نظام الإثبات يقول المطالبات المالية فوق 100,000 لا يقبل فيها شهادة الشهود. طيب أنا عندي حوالات بمبالغ مالية ب3 و4 مليون، أشكلت علي. هذا أول ما جاء النظام، فوش الحل؟ هل النظام يعني معقول النظام ما يشمل هذه المعضلة؟ إيش رأيكم؟ اللي بيجاوب صراحة ما شاء الله تبارك الله أنا أشهد أنه شخص فاهم. بأترك لكم الجواب وبعطيكم الجواب، لأنه مشكلة الآن. ها، في أحد عنده جواب؟ ترى الجواب إذا ما تعرفونه هذه مشكلة، معناه بتضيع حقوق الناس. ترى دائما إنه وش نسوي؟ نقول بتضيع حقوق الناس وكذا طيب يقول عيد السؤال. طيب أعيد السؤال. أقول الآن نظام الإثبات يقول في المطالبات المالية فوق 100,000 لا يقبل فيها شهادة الشهود. طيب شخص يقول طيب أنا ما عندي كتابة ولكن عندي حوالات بنكية، راح حقي محول له سلفة حوالات بنكية، بس ما بيني وبين كتابة. إيش رأيكم؟ والله مشكلة. طيب هل ممكن تحرر لي دعوى؟ هل العمالة المنزلية تحسب لها مكافآت نهاية الخدمة؟ تفاصيل العمالة المنزلية ما عندي فيها حقيقة استحضار، ما أشتغل في ما يخص العمالة المنزلية، ولا يعني عندي فيها، نعم نتصور الإجراءات اللي فيها، لكن تفاصيلها الدقيقة ممكن يفيدك غيري. طيب هل مقاطع الفيديو التي تثبت تعنيف الزوج والسب واللعن تنفع في فسخ النكاح بلا عوض؟ نعم، لأن هذه أمور مؤثرة في فسخ النكاح لا شك. طيب جبت الجواب ولا لا؟ طيب ما أحد جاوب إلى الآن للأسف. قرينة يقول لا مو قرينة، بعضهم عنده قرينة بس. النظام اللي يقرأ النظام ذكر الأدلة الإلكترونية، وذكر من ضمن الأدلة الإلكترونية بعض الأوراق التي تم، يعني لما الآن مشكلة النظام مو بين يدي. الخلاصة النظام ذكر الأدلة الإلكترونية، ولو ترجعون إلى الأدلة الإلكترونية ذكر منها بعض المحررات التي تصدر عن أجهزة إلكترونية، يعني لو فسرت النظام تجد أنها تدخل تحت بعض المواد في الأدلة الإلكترونية. كذلك في المحررات لما تكلم عن المحررات ذكر بعض، يعني ذكرها في عدة مواضع، ذكر 3 فقرات تجد أنها ما تخلو أن تكون من الفقرة الأولى أو الفقرة الثانية في المحررات. ذكر من ضمنها بعض المحررات التي تكون صادرة من جهاز أو من تسويق إلكتروني أو إلى آخره. فالخلاصة لو نرجع إلى المحررات العادية والمحررات الرسمية والأدلة الإلكترونية نجد أن الحوالات البنكية لا تخرج
من هذه الثلاثة إذن تعامل معاملة. طبعا لا دقيقة، طيب أدلة إلكترونية، النظام نص على أن الأدلة الإلكترونية تعامل معاملة الكتابة، فإذا أصبح محرر كتابي، يعني يأخذ حكم المحرر الكتابي. من الجيد أن يعني لما نجي نحكم على نظام أو إجراء أن نتصور بعض المواد اللي تدخل بعض الأشياء اللي إننا نتخيل أنها ما هي مشمولة بالنظام. الخلاصة بعد بحث وتحري ونظر وتدقيق في النظام، أقلب كانت والله مضيقة صدري، يعني كيف هذه، عندنا قضايا وحقوق الناس، ولكن وجدت النظام ما في شك أنه يدخل مثل هذه اللي هو الحوالات البنكية في عدة مواد أو عدة فقرات في مضمون الإثباتات التي تقبل ويعمل بها. طبعا أنا أقول لما أقول تقبل يعني تعتبر إثبات ودليل، عاد مسألة أن القاضي يحكم بها لوحدها دليل موصل غير موصل هذا موضوع آخر. طبعا في وجهة نظري أن البينة عفوا أن الحوالة البنكية دليل قوي، والأصل أنها تثبت دخول المال في حساب المحول عليه. قسمت التركة رضائيا وقمت بتطوير نصيبي بأكثر من مليون ريال قبل الإفراغ، ثم قام بعض الورثة بإقامة دعوى قسمة إجبار دون الإشارة لما أنفقت، فما الحل؟ إذا كانت مقسومة وهذا العقار من ضمن أموالك التي قسمت تحتج بأنه تم القسمة وأن هذا العقار يخصك أنت، وأنه ليس للورثة، بحيث أنه لا يدخل في القسمة وتثبت هذا. لو لم يثبت أن هذا العقار لك، إذا الحل أنك تطالب بما بذلت على هذا العقار، تقول العقار بالحالة يسوى 500,000، الآن لما بني صار يسوى 1.5 مليون، أنا أطلب الفرق هذا لأن هذا لي وليس للورثة. طيب ترى العذر منكم، البعض زعلان يقول ما تجاوب أو شيء، لأن الأسئلة لا أحصيها، يعني أنا أرفع يجي 50-60 رسالة. القاضي قال رفعت الجلسة للفصل، هل يعني بتكون حكم الجلسة القادمة؟ وهل يجي في ناجز مكتوب جلسة مرافعة؟ إذا قال الفصل في الغالب أنه بيحكم فيها، يبدو لي هذا. هل يجي أنها يكتب مرافعة؟ بعض القضاة يعدل الحالة، يعني تكتب النطق بالحكم مثلا، وبعضهم ما يعدل وتكون جلسة النطق بالحكم، يعني ما هو بلازم أنها إذا ما كتب النطق بالحكم أنه ما في نطق بالحكم، لا ما يلزم. طيب يقول أطلب شخص فلوس قبل قرار الشهود، لا يطلبون للشهادة فوق 100. راح السؤال. النظام يسري على الماضي وعلى الجديد، يسري على الماضي وعلى الجديد، يعني حتى الواحد يقول لو أنا الواقعة قديمة يسري عليها النظام، نعم يسري حتى على الواقعة القديمة. لذلك الآن تسارع الأنظمة ومراجعة الأنظمة والتعرف عليها مهم جدا جدا جدا، حتى ما يضيع لأحد شيء، لأن النظام يصدر ثم يقعد مشروع، أنت إذا قرأت المشروع المسودة تعرف أنه بيغلق هذا الباب أو بيلغى، مفترض أنك تبادر. كذلك إذا أصدر النظام يقعد 60 يوم أحيانا زي نظام الإثبات، إذا عندك شيء بادر لا توقف، زي الآن لما جت التكاليف القضائية، بدل ما نقول التكاليف كثيرة نقدر ما نقدر، ارفع بادر. البعض يهوجس في القضية 6 شهور حتى يحل النظام ويدخل في الإشكال أو في الضرر، مثلا يقول أنا ما أقدر أسدد، فكان بادرت ورفعت القضية. أو يقول لك والله النظام ما يشملني نظام الإثبات لما عندي شروط، طيب كان بادرت ورفعت القضية. صك إثبات الطلاق هل يستخرج مباشرة بعد الطلاق أو لا نستطيع إخراجه إلا بعد انتهاء العدة؟ لا، يخرج مباشرة. صك الطلاق هو إثبات طلاق، ما له علاقة، هو مو بإثبات فراق وإثبات انتهاء عدة، هو صك طلاق. لذلك الزوج قد يراجع في وقت العدة. مكتب كوين الفرع الرئيسي في مدينة الرياض والفرع الآخر في مدينة جدة، أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد. طيب يقول ودي أقدم، يعني خلاص ما نبقى بدي أقدم دوره. يا جماعة الخير إن أمة عربية وقرآننا كتاب عربي مبين، لكن والله أتعجب من بعض الصياغة، يعني كلام مو مكسر تقول فيه أخطاء إملائية ما تقدر تقرأ ما تفهم، يعني أشياء، لكن الله يجبر الخواطر ويصلح الأمور. هل عفش الزوجية من القضايا المتجددة بمعنى وين راح تطلب طلبات وتعود مرة أخرى تطلب طلبات أخرى؟ لا، الأصل لا. الطلبات المتجددة وش معناها؟ رفعت طالب بهذا، لا خلينا نقول هذا عفش زوجية. طلبات المتجددة أنا أعطيكم إياه، شيء يتغير بين وقت لوقت، وهذه في الأمور اللي متجددة زي النفقة، هذا يسمى من الدعاوى المتجددة. أما زي هذا الآن في عفش الزوجية، جيت طلبت قلت فيه منديل في بيت الزوجية، إن حكم بنعم أو لا أجي أرفع نفسه لا ما يصلح، لكن لو جاء شخص قال لا
أنا الآن أرفع أطالب شيء ثاني، أطالب بهذا. الحين شلون يدخلون علي بعض الناس؟ أطالب بهذا، غير الدعوة، هل في إشكال؟ لا، ما في إشكال. الإشكال حينما يكرر الطلب نفسه. صورت فيديو فيه سب وشتم ومد يد علي من زوجي، هل يمدي أقدمه في النيابة وهل التصوير ممنوع؟ نعم، تقدر تقدمه للنيابة. طب مسألة أنك تصور الشخص الآخر من غير إذن، هذه مسألة فيها نقاش طويل، لكن إذا كانت فيها إثبات حق وأنت مضطر أنك تقدمه حتى لو كان يعني النزاع في مثل هذا، خصوصا إذا كان الأمر مكشوف والشخص يتعدى عليك وتقول له بصورك، هذا قاعد يشوفك. طبعا الأصل لا يجوز لك المساس بحياة الآخرين ولا التشهير بهم، لكن لو شخص مثلا الآن عند بيتك، الآن جاء وتعدى على بيتك وأنت عندك كاميرات، نعم تستخدمها، لأنك أنت الآن متضرر والضرر أكبر. يقول يا شيخ زوجتي خلعتني بفلوسها حيث أخذت الفلوس سلفة بدون إثبات، فهل الطلاق واقع أو لا؟ إذا وقع حكم قضائي فينفذ آثار الحكم القضائي حتى لو أن في تفاصيل غير صحيحة، فالأصل نفاذ الحكم القضائي. أما إذا كان لك مبالغ مالية أخذتها، فهذه ترفع فيها مطالبة مالية. آمين، الله يجزاكم خير ويرحم والديكم ويغفر لنا ولكم. العذر البعض يقول جاوب، والله يا أخوان الأسئلة كثيرة جدا، يمكن عندي 500 سؤال ما أدري وش أغطي، لكن يبارك الله لنا ولكم في الوقت والجهد. الشركة رفعت علي سند مزور وتم الاعتراف وصدر حكم لصالحي وتم إيقاف خدماتي 6 أشهر، هل يحق لي طلب تعويض ضرر؟ نعم، إذا أوقف بناء على سند مزور، نعم هذا ضرر كبير ومن حقك أنك تطالب برد الضرر. الحضانة متجددة ومتى أقدر آخذ ولدي؟ في نص نظام محاكم الأحوال الشخصية يقول إذا تغير السبب أو النظام، أشوف نص النظام في موضوع الحضانة لأنك يكثر السؤال عنه، فخليني أقرأ عليكم هذه المادة وتفهمونها. يقول النظام يجوز لمن سقط حقه في الحضانة أن يتقدم إلى المحكمة بطلبها مجددا إذا زال سبب سقوطها عنه. يعني هذه من المواد، طبعا إضافة إلى الفقرات الأخرى. الحضانة نعم طلب متجدد، لكن ليس لك الحق أنك كل مرة تجي تكرر نفس الطلب. إذا كان في سبب جديد أو كنت مستحق للحضانة وفي سبب منعك من استحقاق الحضانة، ممكن أنك تجي ترفع. لكن واحد نفس الأسباب يجي يرفع بها مرة ثانية سواء رجل أو امرأة، هذا لا يقبل، وقد تصنف الدعوى دعوى كيدية. متى يتم الرد على الالتماس في الاستئناف؟ في الأحوال الشخصية لي تقريبا 8 أشهر ولا رد علي محال الدائرة. ما لها يعني وقت معين، ما لها وقت، تختلف من دائرة لأخرى. لذلك أنا أفضل دائما خصوصا في طلبات الالتماس مراجعة الدوائر وعدم تركها حتى لا يعني يتأخر الالتماسك وأنت تنتظر الدائرة تتجاوب معك أو أنها ترد لك فيما يخص الالتماس. طيب، يقول هل من شروط، ما أدري ما يخص سؤال الشيك ما أدري. يقول عندي قضية ضد البلدية وحكمت محكمة الاستئناف بتثمين الأرض ولم تثمن لمدة 3 سنين. إذا كان القصور من البلدية فتتوجه إلى البلدية وتخاطب البلدية، إذا ما تجاوبت البلدية ممكن تخاطب الجهات العليا أو المرجع الإداري في القصور اللي حاصل. تم فسخ عقد من صاحب الشركة واتفاق شفهي على مبلغ معين، جاوبت على هذا، فضلا لا يكرر السؤال. يا شيخ لماذا القضاة يرفضون حقي في أتعاب المحاماة؟ هذه مسألة مهمة. ليش يرفض القاضي الحق في أتعاب المحاماة؟ أتعاب المحاماة لها يعني نظرة أو فيه مسألة تقديرية في أتعاب المحاماة. في بعض القضايا وجهة نظر القاضي يقول هذا الحق حق فيه نزاع، يعني يمكن أنت لك وجهة نظر والطرف الآخر له وجهة نظر، يعني ما هو الأطراف أو أحد الأطراف مبطل ظالم هو أحوجك إلى المحكمة كذا تعسف. هذا له وجهة نظر وهذا له وجهة نظر، فكون اني احكم لك مو معناه ان هذا الطرف ظالم وانت تقدر تاخذ حقك يعني عن طريق التقاضي بدون محامي. هذه وجهة نظر، بخلاف لما يكون هناك
الشخص طبعا هذا كلام شيخ الإسلام وهذا كلام قوي، يعني كيف أنا بشرح لكم إياه بنظرية بسيطة. عندنا شخص أحوجني للشكاية، يعني حقي واضح في بينة وفي دليل، أنا مسلفة عيا يسددني كذا ظلم وزور وبهتان، هذا يحكم عليه بالأتعاب مباشرة. لكن هناك في قضية فيه مبنى فيه عيوب وأنا أقول لا حقي كذا وهذاك يقول حقك كذا، يعني الموضوع فيه نزاع وأخذ ورد، فهذه ربما القاضي يحكم فيها وربما القاضي يرى أن القضية محتمل فيها النزاع فلا يحكم فيها بأتعاب المحاماة. يقول حصلت حادثة في الحارة ورفض جاري تزويدي مقاطع بتصوير الكاميرا، ما الحل؟ أنا ما أعرف مستند نظامي أنه يلزمه، يعني لأن هذا حق له، إلا إذا كان طلب من جهة حكومية في الحق العام ممكن أنهم يطلبون النيابة، لكن أنت تلزمه ما في وسيلة إلى إلزامه. يقول حكم القاضي بصرف النظر عن القضية بسبب المكاني، يعني يبدو الاختصاص المكاني، بعدها وش الإجراءات؟ الإجراءات أنك ترفع القضية في المكان الصحيح في الاختصاص الصحيح. طيب هل أقدر أطلب من لجنة المنازعات؟ ما أدري. هو عنده من الورث. وين راح كيلو؟ راح. ما هو الحل بعد المحكمة العليا؟ ما في، خلاص انتهى. ترى من الجيد أحيانا أنك تجد الشخص يجيبك بالجواب الصحيح المنطقي، لأن بعض الناس لا يرضى إلا بالجواب اللي يرضي مشاعره. كل محكمة ستنتهي إلى نهاية، ولكن من لم يقطع له بحقه في الدنيا فعند الله خصومة لكل من ظلم. إذا أخذت حقك فالحمد لله انتهت الخصومة واكتسب الحكم القطعية، لكن إذا اكتسب الحكم القطعية في الدنيا وحقك لم تقبضه أو ظلمت فيه أو حكم ضدك بحكم، فاعلم أن الله يقف الخلائق ويفصل بينهم في هذه المنازعات ولا يضيع لأي إنسان حقه. النبي صلى الله عليه وسلم ذكر أنه يختص حتى للشاة القرناء، يعني الشاة اللي لها قرون، الشاة اللي ما لها قرون وهذه تنطحها بقرونها، يقتص بينهم يوم القيامة، هذا في ما بين البهائم، فكيف فيما بين البشر؟ فلا تظن أن الله غافلا عما يعمل الظالمون. شخص ينعت شخص بالتالي شارون كذاب سارق ويشيع ذلك في كل مجلس وعليه شهود، أي عبارة يكون فيها تشهير أو ابتذال أو سب أو شتم، خصوصا إذا صار فيها نشر، هذا يعد لا شك يعد إساءة ويؤخذ فيه العقاب. طيب الاستئناف ل4 شهور ولا في رد، متى موعد الجلسة؟ ما في أوقات يا جماعة الخير. الاستئناف متى يناظر الالتماس، متى يحدد موعد، متى يرد على الالتماس، متى هذه الأسئلة ما لها جواب تقديرية، لكن الأسرع فيهم اللي هو القضايا إذا رفع لهم الاستئناف اللائحة الاعتراضية في الغالب أنها ما تتأخر من أسبوعين إلى شهر، في الغالب قد تصل إلى الشهرين، في الغالب أنها ما تزيد عن هذا. هل يمكن للمقيم الذي ولد بالمملكة أن يفتح له بزنس خاص كالعقارات والمحلات التجارية؟ لا، المقصور على السعودي، المقيم يكون تبع لمكفوله. هل قرار 46 والسجن راح يرجع في محكمة التنفيذ؟ أولا قرار 46 أصلا موجود ما وقف عشان يرجع. أما ما يخص السجن ما أدري، إلى الآن ما في سجن، إلى الآن ما في سجن، السجن موقف من بعد كورونا لم يرجع السجن. هل يجوز للخبراء يطالبوا 1000 ريال لكل طفل والمدعي طالب 800 ريال لكل طفل؟ هل يحق للخبراء زيادة النفقة على طلب المدعية؟ الأصل أن الخبراء يقدرون تقدير استقلالا، لكن هذا يرجع إلى نظر القاضي هل يحكم بطلب أكثر من طلب المدعية الذي جرى عليه العمل وتنص عليه ينص عليه النظام. يعني في مفهوم النظام في كذا موضوع أن الأصل أن يحكم بطلبات المدعي لا ينظر في غير ما طلب المدعي، لكن أتكلم هذا من حيث العموم. الصوت واضح؟ واحد يقول البث واقف، معقولة كل ذا لنا نص ساعة واقف؟ صوت واضح؟ ها يا جماعة زين شو نص القاصر سنا ما هو؟ وشو النص؟ ما فهمت. نص القاصر سنا ما فهمت، اللي يفهم يكتب.
هل التقرير الطبي ورقة رسمية؟ إذا صادر من جهة حكومية نعم ورقة رسمية. أعطيت مبلغ لشخص قال لي بشتغل فيها وبعد 5 سنوات بيجيك أرباح، ولا شفتها وش الحل. والله هذه من مصايب المصايب. هذه قضية. أول شيء نوع الشراكة بناء عليها تقدر تعرف وش الحل. إذا أنت الآن ما تدري وش نوع الشراكة فهذه مشكلة. هل تروح المحكمة العامة ولا تروح المحكمة التجارية؟ هل هي عقد مضاربة؟ إذا كانت مضاربة هو أنت معطيه مال وهو اللي يشتغل، يعني مضاربة من اختصاص المحكمة التجارية. والمحكمة التجارية لما تقدم فيها دعوى مضاربة لابد يكون مقامة من محامي، ولا بد يكون لها اختار قبل، ولا بد يسبقها الصلح وفقا لما نصت عليه اللائحة بضع 50 من نظام المحاكم التجارية، ولا بد إذا صدر الحكم تعترض من محامي. ليش أذكر هذا؟ تنبهوا للتجارة، تنبهوا لإعطاء المال للآخرين، مو بلازم تحتاج إلى محامي. طبعا إذا وصلت المشكلة بتضطر، لكن الأفضل أنك ما تحتاجني ولا تحتاج غيري، تشتغل في الشيء السليم الشيء الصحيح حتى تسلم من الوقوع في المشكلة. للأسف أننا نفرط ونقصر ونستعجل ثم نقع في مشكلة أحيانا تكاليفها أكثر من إصلاحها. طيب السؤال يقول: كيف تحرير الجلسة الأولى حسب الدعوة؟ ما هو موضوعك يا شيخ؟ كيف ما هو موضوعي؟ الشيخ القاضي عقد الجلسة قبل موعدها بساعة ونصف ثم شطب الجلسة لعدم حضور المدعي أو المدعى عليه. إيش الحل؟ تقدم للدائرة طلب وتبين فيه خطأ الدائرة أن الجلسة انعقدت قبل موعدها النظامي وأن لا يجوز شطبها قبل الموعد النظامي. مرت 4 شهور وهي مرفوعة من المحكمة الجزائية وخصم النيابة اعترضوا وإلى الآن ما في رد من الاستئناف. ما في يعني. كم راتبك يا شيخ؟ أنا ماني موظف عشان تقولي كم راتبك. كم راتبك أنت يا السائل؟ خلنا يستفيد الإخوان. بعض الأسئلة تحس إنه ما لها أي فائدة في الوجود حتى، مو بس في البث. طيب القسط ودي أدخلكم بعضكم قسط، لكن العدد كثير جدا جدا جدا. البعض يسأل كم لك تشتغل وشلون تدربت أو كذا. جي بعض الأسئلة. أنا كنت قاض سابق، عملت في القضاء في أكثر من محكمة، ثم بعد هذا اشتغلنا في المحاماة، وعملنا يدور بين العمل القضائي اللي هو النزاعات القضائية وبين الأعمال التجارية، أعمال رجال الأعمال والشركات من حيث تقديم الاستشارات القانونية والتمثيل القانوني للجهات التجارية في القطاع الخاص. المهرة تكرر السؤال أكثر من مرة. يا شيخ سويت استقطاع، راتب زوجي نزل وما جاني شيء، متى ينزل بحسابي؟ ما أدري والله، ما أدري. يعني هذه إذا كان فيه تأخر من الدائرة القضائية أو في إشكال فممكن أنكم تراجعون الدائرة القضائية، لكن العادة ممكن يأخذ وقت يسير ثم ينزل، لكن بالضبط كم يوم ما أدري والله. اتق الله يا شيخ، اللهم اجعلنا وإياكم من المتقين ويغفر لنا ما لا تعلمون ويجعلنا خيرا مما تظنون. إذا حكم للحضانة للأم وعمرها 9 سنوات هل يحق لي طلب التأخير؟ إذا حكم لها بالحضانة للأم ما عندك أسباب جديدة، ما أشوف أنه يعني متوجه أنك تقيم دعوة من جديد، خصوصا نص النظام أن الحضانة تكون عند الأم. عندي قضية فسخ النكاح والقاضي سائل عن المهر وأقرت المدعى عليها باستلام مبلغ وذهب، والقاضي حولنا إلى الخبراء، أنكرت عند الخبراء أنها استلمت ذهب. هل يحق لها الرجوع عن الإقرار اللي كانت في جلسة لأن تم ضبط؟ تكفى يا شيخ اكتب زين الله يرضى عليك يا مسلم يا مسلمين. طيب إذا أقرت في نص نظام الإثبات على أن الإقرار القضائي حجة قطعية، فإذا أقرت فهذا حجة عليها لا يجوز لها الرجوع عنه، وهذا نص نظام الإثبات. فلو تشوف المواد من 10 وأنت ماشي في نظام الإثبات تختم في قضيتك. هذا يسمى إقرار قضائي وهو حجة قطعية كما نص النظام على ذلك، مادة 17 و18 و19 كذا. طيب يقول: امتناع طريقتي من زيارة ابني ولدي صك من المحكمة لزيارته، وهل تعاقب؟ الزيارة حق للزائر، لو ما زار ما يعاقب.
يعاقب الممتنع عن التنفيذ للحكم، لكن أنا مثلا عندي حكم زيارة ما زرت، لا، ما أعاقب. هل تعتبر رسائل الواتساب بيانات؟ نعم، نص نظام الإثبات على اعتبار رسائل الواتساب. طبعا ما قال نظام رسائل الواتساب، لكن الرسائل أو المحررات أو الكتابة اللي تكون في أي منتج إلكتروني أو جهاز إلكتروني. يعني البعض يقول أنا محامي أو مستشار، الله يرزق الجميع ويبارك، ما عندي مشكلة، بس مو يعني للدرجة نص البث مستشار قانوني الله يحييكم، مستشار قانوني الله يحييكم، مستشار قانوني الله يحييكم. يعني الأسئلة تغيب وتضيع في خضم أسئلة المشاهد أو الحاضر. ولا أنا أفرح الجميع، الله يرزق الجميع ويبارك الجميع ويوفقنا وإياكم جميعا لما يحب ويرضى. أتمنى لكل أخ سواء كان محامي أو مستشار أو غيره أنه ينفع الله له ويبارك الله فيه. واعلموا أن أرزاق الناس قد كتبها الله وقدرها وقسمها ووزعها، وسيأتيك رزقك ولو كنت في بيتك، ولكن طبعا فعل السبب مطلوب. واحد خذ مني سيارة بالأقساط، زرتني بكافي، الله يحييك. من أنت بس عشان أعرفك؟ واحد أخذ مني سيارة بأقساط ورفض يسدد وهو أخذ قرض عقاري، كيف حقي يرجع لي وكيف المحكمة تقصد لي؟ إذا تقصد أن أخذ منك سيارة بالأقساط فمعك إثبات قيمة المبايع، طالب قيمة المبايع، وإذا معك تنفيذ تنفذ. التسجيل يعتد به كإثبات دين، نعم، إذا ثبت أن التسجيل يخص فلان، نعم. نصيحتكم ما نرش على القضاء، سؤال كبير هذا. نقول الله ينفع بك ويسر أمرك ويوفقنا وإياك لما يحبه ويرضى، لكن هذا سؤال يعني خاص ما يخص الشأن القضائي والحديث عنه وتفاصيله، ليس على العموم. لكن إن دخلت فأسأل الله لنا ولك التوفيق والسداد، وأن يثبتك وأن يعينك وأن يوفقك لإصابة الحق والحكم به. شيخ دخلي 3000، متزوج ثانية وقام على دعوة نفقة وزموني وعندي إيجار موفر لهم مسكن. العذر القسط ما يسع الوقت ولا ودي يا أخوان. هل يمكن تثمين البيت وإعطاء كل وريث حقه أم يحال البيت المزاد؟ طيب وش رأيك اللي تسأل؟ أنا تكلمت الظاهر في اليوتيوب وفي التيك توك، أنا منزل مقطع في هذا، آخر مقطع نزل في اليوتيوب تكلمت عن هذه النقطة، لو ترجع لها فيها شرح أفضل. يقول أحيلت الدعوة القضائية لدى محكمة الاستئناف وفتح باب المرافعة ولدي دليل وشاهد، هل أستطيع أن أقدمها لدى الاستئناف وقت المرافعة بجلسة قادمة؟ نعم، إذا فتح باب المرافعة نعم. شخص عمره 17 سنة وقتل إنسان، هل يقتل؟ مسألة شائكة بالنسبة لي، أعتذر عن الجواب. قضية مرفوعة قبل التكاليف القضائية، صدر الحكم الآن، هل يشمل التكاليف القضائية أو لا؟ لا، إذا تتكلم القضية، إذا ردت هل فيها تكاليف قضائية أو لا؟ لا، اللي مرفوع قبل لا، لكن بعض الطلبات زي الالتماس، طلب النقل، هذه فيها تكاليف قضائية، نعم. هل الاجتزاء في الإقرار من قبل القاضي إذا أضر بالمدعي وبين في الاعتراض هل ينظر له بحكم المادة 110 من نظام الرفعات الشرعية؟ أولا، المادة 110 من نظام الرفعات الشرعية ألغيت، تم إلغاء المادة وحل محلها نظام الإثبات، لأن هذه من أبواب الإثبات. طيب، هل يحق للقاضي اجتزاء الإقرار أو لا؟ وهل في نص نظامي أو لا؟ طيب، أفيدونا معاشر المحامين ومعاشر المختصين ومعاشر المستفيدين والمشاهدين أجمعين، إيش رأيكم؟ هل يجوز ولا ما يجوز؟ أفيدونا. المايك مو شغال؟ ما تسمعوني؟ يعني أحس إني كوني أتكلم مع نفسي نص ساعة كذا مشكلة. يا شوف، الحمد لله. طيب، ما حد جاوب، لأن دائما يقولون تجاوبوا على أسئلة وتمشي، ما في نقاش، ما في شيء نستفيد منه، يعني نبغى نتناقش شوي. أنا فتحت باب النقاش، يلا أعطونا الجواب. طيب، نص نظام الإثبات لا يجوز
تجزئة الإقرار على صاحبه، لا يجوز. وهذا نص نظام الإثبات. اللي يشاركنا يبغى يفيد الجميع ممكن يحطه في الدردشة، بس عشان ما انشغل عن الأسئلة ولا كان نسخت لكم وحطيت. لا يجوز تجزئة الإقرار على صاحبه. وش معناه؟ يعني أنا قلت يوم من الأيام وأنا ماشي كنت كذا كذا كذا، ودقوا علي قالوا تعال سير علينا في البيت، وأنا ماشي ومريت على المكان الفلاني ودخلت وكان كذا وطلب مني وشلت وركبت ودخلت ومشيت. قصة. ما تجي الدائرة القضائية وتجتزئ تقول نعم أقرنا دخل، ويترك شيء مرتبط مهم ما يحتمل تجزئته. يعني أنا أعطيكم مثال أوضح. أنا أجي أقول مثلا دعوى منازعة في سعي في بيع عقار، يقول اني انا سعيت وانك ما دفعت لي السعي، وانا رحت انا وياه وانا جبت العقار وانا دخلت العقار ودخل واو الى اخره. سالني القاضي قلت اما هذا ما سعى، لكني انا جاني ساعي ودخلت العقار واو الى اخره. هذا مثال واضح جدا. القاضي يجي يقول اقر بدخول العقار، خلاص اخذنا الاقرار. طيب انا ما قريت بدخول العقار بناء على سعايه فلان، انا دخلت العقار اي بس مو هو اللي سعى. فهنا تجزئه الاقرار محل اشكال. نعم، إذا الخلاصة نقول لا يجتزأ الإقرار. هل المحاماة مهنة حكومية؟ والله سؤال ما أدري شلون هذا السؤال جاي. هل المحاماة مهنة حكومية؟ تقصد مسجلة؟ هي مهنة، نعم هي مسجلة تسجل، لكنك أنت ما أنت موظف عند الحكومة. في محامين يكون موظفين في جهة، مثلا موظف وزارة الإعلام، وزارة الصحة، وزارة التجارة، يعني نسميه ممثل قانوني يصير مثلا. أنا كنت بفتح البث صراحة 10 دقائق بس، والله أني مستمتع، يعني أسعد بكم وبالنقاش وتقديم ما ينفع الجميع. طيب خليني أكمل شوي. جزاك الله خير. اللي يقول يفتح النفس هذا يا أخي بعض الكلام يفتح النفس. بعض الناس تحس إنه زعلان حتى لو إنك ما سويت له شيء. الله يسعدكم جميعا. وبعض الناس يعني هذا يعني من اللطيف إن الآن في بث عام، يعني الابتسامة بين المسلمين مطلوبة وواجبة. البعض يمكن لو يتصل بك في وقت غير الوقت اللي أنت جعلته للحديث والأخذ والرد، ولا في وقت لك في عمل أو ارتباطات أخرى، ممكن يراك ما ترد بنفس الحفاوة، يتخيل أن الموضوع فيه إشكال. لا يا أخي الكريم، لابد أن نقدر الناس وظروفهم. يعني الآن لما أكون قارط في مجلس عزيمة، هل وضعي مثل لما أكون في اجتماع عمل في مجلس اجتماع أعضاء مجلس إدارة، ولا مع فريق العمل في مكتبي مثلا، ولا في مكان ثاني؟ يختلف لكل مقام مقال. يعني لا شك هو وضع السوالف ونصلي نقابل بعض الناس ونطالع ونداخل ابتسامة مطرب، لكن بعض الناس لا يقبل منك انك ما ترد عليه، ولا انك ما ترسل رسالة، ولا انك انت ما ترد عليه في اي وقت من اوقات. يعني ادق عليك الساعة 3 الليل لازم ترد. فاحترام الناس واوقاتهم هذا مطلب. المتدربين والله اني اتمنى ان يكون عندي مكان. يعني اليوم واحد من الاخوه يوريني قاعه تدريبيه كبيره، يقول اتمنى ان يكون عندي قاعه تدريبيه اجمع فيها الناس كلهم، المتدربين واصحاب القضايا، ونسولف ونقدم معرفه مفيده. لكن يا ليت ان الوقت يسع. التدريب اليوم حقيقه مسؤوليه، مو هو بالموضوع اني اسجلك متدرب عندي وبس، لا لازم اذا سجلتك متدرب لازم تستفيد، ولازم اطورك، ولازم يعني اضع عن عاتقي الحمل هذا، حمل مسؤوليه اني انا اسجل ان اسمى انك متدرب عندي، لابد ادربك، لابد تخرج شخص انتقلت من مرحله الى مراحل. اما مساله التجميع والتدريب فقط ما هو هذا هو ما هذه المسؤوليه وتحقيق الهدف منها. ولو يسع الوقت والمكان أبرك الساعات. يعني عندنا ما عاد فيه في الغرف مكان يجلس فيه إنسان. الله يبارك لنا ولكم جميعا يعني، وفيكم الخير جميعا. ما رأيك في أسعار المحامين الآن؟ والله سؤال صعني محامي بس خلني أجاوب. أسعار المحامين متفاوتة، سوق متفاوت، لأنه مو بسلعة. أسواق السلع ترى كثير من العتب على المحامين وأسعارهم، لأن الناس لا تفهم هذا السوق. هذا سوق خدمي، خدمات. راح المهندس الآن، في مهندس يعطيك مشروع ب20,000، واحد يقول لك ب200,000. خدمي، مو بسلعة، مو بسيارة جايب لكسس تقول والله موجود عندك بكذا وعند الثاني بكذا، فيختلف. هل يحق للمدعي المطالبة بالحق العام بعدما تنازل عن الحق الخاص؟ أصلا الحق العام هذا مو بحق المدعي، هذا حق للمدعي العام.
يعني خلينا نقول زي ما نقول للحكومة، يعني ولي الأمر أيده الله بتأييده هو يضع مثل هذه الضوابط للمصلحة العامة، مما يحفظ الحقوق ويحقق المصلحة وتحقيق الأمن. وهذا الحمد لله له أثر طيب يعني نشاهده ونراه. يعني شكر الله لكل رجالات هذه البلاد المباركة فيما يكون في حفظ هذه البلاد وحفظ أمنها وحفظ استقرارها ومنع كل متعدي أو ظالم، وهذا هو اللي يكون تحت الحق العام. شرينا بيت وعي يطلع اللي باعنا، وش الإجراءات النظامية؟ دعوة إخلاء عقار. دعوة إخلاء عقار. جزاك الله خير. هل يتم التعويض عن ضرر الدين؟ المال لا يعوض بمال، هذا عين الربا. أنا متضرر أخذ فلوسي ولا أرجعها؟ لا. الله يقول فلا ضررت إلى ميسرة. هل يشترط في القاضي أن يكون حافظ القرآن؟ لا، يعني كشرط، لكن طبعا أنت كقاضي يعني لو كان واحد قاضي كذا يسعى في إدراك الحق، لكن شرط لا، مو شرط. طيب، ايش رايكم نختم بعض الأسئلة؟ ونصيحة للي تطلب الطلاق وتلحق زوجها طول عمرها وطلبات ما تنتهي، انصح. بعض الناس يشوف مسألة اني انا ارفع قضية مرة ثانية وثالثة واكيد انا شيء عادي. والله كما ان هناك ظلم مالي وسرقة نسميها، فكذلك الدعاوى الكيدية وإقامة الدعاوى الوحدة تلو الأخرى بدون حق، هذا من أبشع الظلم. والظلم ظلمات يوم القيامة، وقد قضى الله أنه ينتصر لكل من ظلم. لذلك هي نصيحة حقيقة لكل رجل وامرأة أن لا نسارع في هدم البيوت، ولا ننظر إلى مشكلة قصيرة صغيرة إلى أمد قصير وينتهي، وننظر إلى المصالح الأعظم. يا أخي ويا أختي، إذا تمت الحياة على ما يرام فالحمد لله، إذا استطعنا إصلاح الحياة فالحمد لله، إذا تعذر فلا نجر المشاكل والآثار وكل ما ترتب عنها إلى الحياة الأطفال وإلى أسرنا، ونصبح من أشخاص طبيعيين إلى أشخاص نولد في الصراع، تعيش مهموم وتستيقظ مهموم، وتظن أنك أنت الآن حققت المطلوب والمرجو بهذا الشيء. اللهم اغفر لي ولإخوتي ولجميع الحاضرين والمستمعين. سعدت بكم كثيرا، وأسأل الله أن ينفع بكم. من أجبناه فالحمد لله ويغفر الزلل، وأسأل الله أن يعني يجعله صوابا، ومن لم نجب فالعذر منه. فالأسئلة أنا الآن وأنا أكتب عفوا أتكلم 5 أسئلة 10 5 10 5 10 5 10، لكن مثلكم يعذر. وأسأل الله أن يحفظنا وإياكم بحفظه، وأن يوفقنا وإياكم، وأن يحقق لكل منا ما رجاه وتمناه. وعلى الله الجهد والتوفيق، وعلينا الجهد من الله التوفيق والتكلان، ولا حول ولا قوة لنا إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.